مبروك يا عل السعد فالك سنين توك تمل فرحك وجوك ما كراه. لأنك حشيم ومن رجال حشيمين عظيم جاه من رفيعين الأخلاق أفراح العروسين للزفات والشيلات والقصائد وسحب الموسيقى. هذه النسخة للاستماع فقط يمنع استخدامها وللطلب حيا الله اللي شرفونا من أبين عسى الرمال وعذب ملاحب الراك من كل صبح تجونا متعنين واجب علينا كرام غالين ورفاك في حفلة تجمع قروم المحبين وتعلم المشتاق وشلون يشتاق صغت المثل في حفل ولد الكريمين على سلمان اللي على الطيب سباك. مبروك يا على السعد خالك سنين توك تمل فرحك وجوك معك راك نبرش على دربك ورود ورياحين والجاوني والعود الأزراق لك يساك لأنك حشيم من رجال حشيمين عظيم جاه من رفيعين الأخلاق. وابوه علي يعطي الحق وعين وجدك عازب على الجود لحان لجئت بذكر ابوك وسط الدواوين جنني بصمنا على بيض الاوراق وامك حفيدة من يفك الضعيفين بنت الرجال اللي يفكون الاعلام. ام سلمان تمشي على منهج الدين يا كنها مخلوقة حسب الاذواق ولا خواتك جمع العقل معزين يا السنافية تسمع صوت دفا يلي حضرت على الراس والعين حامض على مشافه ذوق الاعداد. ام سلمان محصنة ما مشت شيء وهذه غالية مثل شمس الاشراق في يوم عرسك شمرنا الذراعين خلان كثير المال بيديك دفان يا الغامد يلي تدحمون المعادين صغيركم للمرجلة دوم تواك انتو هل الطيب خصمكم غصب نيلين كبيركم للطايلة دوم عشاك حياكم الله وارحبوا يا المعازيم في حفلنا مع باقة الورد واشواك للاستماع فقط يمنع استخدامه وللطلب بدون حقوق او الاستفسار التواصل على جوال 05-333-48-021 او من خارج المملكة 00-966-5333-48-021.